كما يزنيكم هذه راديكال الجبرا خوينو حجي كما يقرنا ناي اكس واقع كم نروحو كنسر هنا مالتي اوكي alright اب تحت راديكال اكس بلس 2 يكون 10 እንደገና حجين እዚኦም بحمشة نكفلو مالتنا نحبار ስለዝኾነ زي هذه كلتا تعرف اب تحت سكوير روت اكس بلس 2 على بزي كلتا لنا بزي እንደገና مشنا اب حصر اتينا نخليتهم سكوير نبوم سكوير مسحبنا ازي كبتي حصر نص يوصل ما كم دي صحف እንደገና ازي 4 يمص 4 اكس يخون 4 زغلولو 3 اكس يخون 3 نا اكس واقعجي 3 مالتي بتخلع وغنكا خلع وغنكا خلع وغنكا حمشة اكس اب تحت سكوير اكس بلس حمشة يخون 10 هي قطعة اليوم أبي سكوير نتهم مالتي قطعة يجي 5 root 2 5 square times x plus 2 يكون لنا إذا ها 100 متر مالتي 100 هذا حمشة ذروح حمشة 25 اكس على نابري ترى مرة خلته يخون 100 هجين بعشرين حمشين نطفوا مالتي بعشرين حمشين زي طفالنا زي 4 تعرف مالتي اكس ترى مرة خلته يخون 4 اكس يخون 4 تقولوا له كلته اكس واقع كلته يخون مالتي هذا عينتي تي مسز مسألنا مالتي بتفارع من قد هنو أما جرشة أبدن عفوا بدس لكم تختاروا بزي ويكابت هناي فانمي تسرحنا مالتي أوكا أصلنا هنا أو خلنا كم يقرنا لما سخروا خنرينا مالتي أوكا مستخار وكا verify اوكي هيتانا نقبر حمشة او تحت سكوير روت اكس هتلا مراخلته يخون 10 نبل هيجي ناي اكس واقع كلتا سلد هوني هيتي ناي اكس واقع بخلتا يخنتكو مالتي كلتا تلا مرا كلتا يخون 10 alright كاو أصلنا نزيهم بي ساكن بلوم نخل مالتنا بحمش نكافلو زي كلتا ترفلنا and square root 2 plus 2 يخون كلتا زيهم تحت حجر اتنان زي يخون كلتا ترمورو كلتا يخون 4 يخون 4 مالتي اوكي اتي مثلا يمان صقام تخكل مع قطر سلازموزو تخكل مالتي بار مجرشا لايك شير فولو اول ثانك يو